سلام دعنا هابلي كم يتنيحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرزنا يوم حاصرت زيناتات حيزنا قريبنا لنا نمكتالكم دما أقدمنا نمسكن بقتلة ميرون مبرحتو طفاتنيا استبهالة تخصاصي بعدم لك صنع مأسر تخلصع ما أخلاي بيت فردي زوبا مقله وسينو ات بيت فردي بجبن قتلة ميرون مبرحتو طفاتنيا نزولو تخصاصي بلاي تسقاي بعدم لك صنع مأسرتي كقطع وسانه يبلو تخصاصي بلاي تسقاي نتجبن بليتي زفصوما مخانون نزفصوما جبن كحب مفتانون كم مكابد قطعات موسادو قليزو بيت فردي زوبا مقله ولا قا تخصاصي علو نزولو ناي قطعات مقله اللي مردأتات نخقر تدغاغامي قصورتات كهبن تصنحه تخصاصينته مردأتات كمص بزي مخالو تحساس كلته 2018 عام تمرت بين هيبلو أو أمريكا زركبو محبرسب دياسبورا تግራይ በብሰሙኑ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ስቴት ዲፓርትመንት ዝተፈላልዩ ቦታታትን እናተኣኻኸቡ ድምጾም የስምዑ ከም ዘለው ተገሊጹ ናይ ዝመቐጸልታ ድማ ኣብ ዋሽንግተን ዲሲ ኣብ ዝርከብ ኤምባሲ ሃገር ሕብራት عرب إمريت بمركب سلامة وسلفي دمصم كم زسمع تجلسوا فتحين تجراي وعلى بريتوريا بملؤنات نختجبر محبر سب عالم ناب تجبر كأتو سجمتي كوسط زت أو سلفي كم زكايدون بفولي دما حبرات عرب إمريت كابت حلف تجبرات أخذت عسن توسخ جيجا كيت في الزمن زت حساسه بملقطات أجاويهم كابزي بتوسخي زاجيد بورر تحيلتات كام مربتو تمزابيل صلوا هزبي ناب جزء خملس أب تحت ورار زركب هزبي حلواتون تحننتون كحلو أب إيد ورار تزركب له على وجزاء تجراينا بوضع خملس دقف محبر سب عالم كت أنا آخر دمص ماسمعهم كم تصاب TMH بدرجة هاجر نزجبر وفري كتابة مكلاخلي حمام المسي سراحة تقدم مدلاو كم زوجنا بيت صحفة عنا كتم عدكرات عفليتو ات بيت صحفة أبات تجابر خطابة عمل كيتو مسمى راح هيمانة سمويان أبزا كايدو زته اتوفر خطابة حبرة سفليت وخص أنهن هتعنات أبجز أم نخص أنحون جنزابن مفتقر زحجز مخانو تساتف تمدرخ تزاريبهم توكالي بيت صحفة عنا كتم عدكرات أيتي يفتقر كحساي كابسل استحساس كلتشعن عصر شمونتن عام تمر جميرو أبز جبر وفر خطابة مكلاخلي حمام آلمسي تمزابل تحويسو لعلي عصر شوعات تشحص أنات جزان خطويهم إلهم توكالي كنتبا كتم عدقرات أي تطعم أببة تعي زيغان مفراي أبهز أنات سسرح سراحتي وسنت بمخانهم اتغي وفر خطابة دما عوت نكخون يجب أن بحالتي بتقرات كسر حلو دما تلابيهم كم تصاب قديات كومونيكيشن كتم عدقرات أبكل تشحن عسران حموشتن أقطع أوروبا لعلم مئتي غازتنياتاتن سمويا ميديان كم استقاتلوا عالم لخ فدريشن غازتنياتات أفليتو بريزيدنت عالم لخ فدريشن غازتنياتات دومينيك برادليه مع السبع أو مسالات مسرت جيران أبزر قحو حبريتها أبكل تشحن عسران حموشتن أقطع أوروبا ببرك عالم شوعات تدك نسيو زركبهم لعلم مئتي غازتنياتاتن سمويا ميديان كم زتقاتلوا قليزن كابزيهم دما اتم تشعته كاب أفريكا مخانم أبرهنا اللوا ببعمتو لعلي تسعة غازتنياتات كم زموتو زغلص اتم بريزيدنت ات فدريشن مرداتا كاب زجمرلوش حن 909 اقطاطرا اوروباوያን ጀሚሩ አስታት 3100 ጋዜጠኛታት ሞማቶም በመረዳታ 5 ተሰነደ ሓቢረን ሃገራት ማእኸላይ ምብራቅ ድማ ጋዜጠኛታት በበዝሕ ዝቅተሉለን ምዃነን እተም ፕሬዝደንት ወሲኸን ገሊጸን ኣለዋ نزعلت زيز مرزنا يوم حاصرت زينات عزازمنا لوام قبر كيدان مساخم صنيحه زرزرنا بتقربلنا يورساليم كملسكم